Donc votre attention هنايا. Donc غادي نزيدو كي قلنا دو ديسك دور. ها واحد هو زدناه فيه 100 جيجا. Je vais ajouter un autre suivant. Ah, ça va. 64. 100 gigas. Next. Finish. OK. Donc, en mode Z, on dit juge. OK. Là, on dit juge. Donc, أول حاجة خصني initialiser le disque. Donc, لاحظ معايا عطيني هنايا. Soit je vais utiliser secteur de démarrage principal, ça veut dire MBR, إما نخدم بالMBR, إما نخدم باش GPT. C'est bon, أنا تعطيني لو شوا. علاش؟ حيت خدمت بان سيستيم ديكسبلوطاسيون 64 بيت والبيوس اللي عندي سي ان يو اف بي. لا مارك هادي فيها لو نوفو. دونك حنا غادي نديروه في الاول نخدمو بام بي ار عادي. اوكي. دونك اوتوماتيكمون عطاني دو ديسك اما دو باز. دونك لاحظ معايا، شوف معايا هنا ويندوز اكس بي فاش كنت ندير بوطون دغوا اش يعطيني الا كان دو باز نوفيل بارتيسيون. دابا هو دو باز واش عطيني دي فوليوم واضح. دونك في ويندوز 7 تيقول لك انت خدم باش ما بغيتي، هو تيديتيكتي الا مشيتي خدمتي بدي فوليوم فراكسيون ولا اغريجي بار بوم اوتوماتيكمون غادي يحولوا لاش بديناميك الراس اوتوماتيكمون. دونك حنا غادي نديرو هنا هو الفوليوم سامبل. لاحظ معايا غنديرو فيه واحد 10 جيجا. suivant la lettre ne pas formater. suivant terminé. شوف واش عطاه. quelle partition principale. غادي نعاودو نزيدو ان نوفو فوليوم. دابا متفقين معايا ام بي ار باش خدام ياك ماستر بوت ريكورد. ها الثاني ها الثالث. سيبون ها ثلاثه كلهم عطاوني بارتيسيون برينسيبال. شوف معايا الرابعه واش غادي يعطيها بحال ويندوز اكس بي كان تيعطينا حتى الرابعه. شوف معايا في ويندوز 7 شوف واش بغي يدير لها راسو دارها ايطوندو بوحدو. واش وديك لا فالور اللي عطيتو كريا بها ليكتور لوجيك اوتوماتيكمون. واش درت انا؟ درت ليه لا عطيني يدير اوتوماتيكمون. متفقين؟ دونك هذا ويندوز 7 سي بلو فاسيل كو ويندوز. انه ان يوتيليزاتور ما عارف كاع شنو هما لي بارتيسيون في سبيسيفي لا طاي ولا لتر ولا نون ولا السيستيم دو فيشي ويخدم. ما يبقاش خاصو يعرف راه خصو 4 لي بارتيسيون ولا ما دارش 4 غادي نمشيو نمشي ليسباس انسي دو سويت. لا ما بقاش هذاك المشكل. شوف معايا ثاني غادي نسوبريمي هادشي. سوبريمي هاد لي فوليوم وغادي نجي نقول ليه هاد البارتي بيتا تكون فوليوم اغريجي بار بوند باغ اكزومبل. شحال فيها هي 80 جيجا اغريجي بار بوند. تقول لك مع من بغيت ديرها شنو هو سكي ديسپونيبل هو ديسك 2. نقول له واخا اجوتي ليا suivant ne pas formater suivant terminé. شوف معايا l'opération que vous avez sélectionnée convertira les disques de base sélectionnés en disques dynamiques. automatiquement détectaك انك بغيتي تخدم بواحد السيستيم اخر اللي ما تيستحملوش الديسك دو باز اوتوماتيكمون قال لك راه غادي نكونفيرتي لك هاد لي ديسك ديور اون ديسك ديناميك. حيت هضرت ليه على دي فوليوم فراكسيون. نقول له وي كونفيرتير. هو شوف معايا اش دار. الى كونفيرتي لي ديسك اون ديسك ديناميك وكريا ليا دو فوليوم باردون اغريجي بار بون. لاحظتوا متفقين؟ Je vais supprimer maintenant. نعاود نسوبريمي. واحد هادو ردهم دي فوليوم سامبل. غنسوبريمي هادشي كله وغادي يردو دو باز. هو رجع راسو دو باز. لاحظتيه اوتوماتيكمون. ويندوز اكس بي كان خصك انت تردو دو باز. دابا غادي نقول ليه لا عطيني ردهم لي اغريجي بار بوند. جمع لي هاد الجوج
كلهم باش يوليو تيبانو ليا بحال ان سول ديسك دور. تيقول لك كونفيرتي اون ديناميك. غنقول ليه نوفو فوليوم سامبل سويفون واحد 10 جيجا سويفون ne pas formater suivant terminé. هو عطاه ليا كون كوا اون بارتيسيون برينسيبال. هاد لا بارتيسيون ما بقاش قداني، بغيت نيطونديها، بغيت نزيد فيها. واضح. دونك في ويندوز اكس بي كنت نديرو بوطون درو ما يعطيكش دير ايطوند. شوف هنايا عطيني ايطوندر لو فوليوم، زيد فيه، ولا الا بغيت نقص فيه ريدوير لو فوليوم، حتى الا بغيت نقص منه تنقص. دونك ايطوندر لو فوليوم سويفون في لو ميم ديسك، زيد ليا واحد 10 جيجا اخرى سويفون تيرميني. ها هو زاد هي شحال؟ ولات عندي 19.53 دونك 20 جيجا. نقول ليه ثاني ايطوندر لو ميم، زيدني واحد 10 جيجا. فوالا ها هو زاد. واضح. وفيغ ميزور بغيتي تزيد ما عندكش مشكل. دابا من نقول ليه لا ريدوير نقص لي سيدي من هذا، il va calculer تقول لك ها ليسباس اللي ممكن تنقص شحال. نقول لها نقص لي سيدي 10 جيجا ريدوير وي. لا هو نقص داكشي اللي بقى تعطى لنا. دونك هادشي ولي في ويندوز 7 سي ديفنو بلو فاسيل ا جيري. ريدوير ايطوندر كيما بغيتي ليه في هذاك البارتيسيون كيما بغيتي. دابا هاد لا بارتيسيون بغيت ندير لها ليكستونسيون في الديسك دور 2 ماشي رينا 2. دونك غادي نستعمل، لاحظ معايا، غادي ندير ليه ايطوندر لو فوليوم سويفون ونقول ليه في ديسك 2. اوكي شحال بغي يدير ليكستونسيون؟ خذ ليا 10 جيجا سويفون تيرميني. شوف معايا اوتوماتيكمون il a détecté انك بغيت دير اون اكستونسيون ان ديسك دور اخر. دونك اوتوماتيكمون سي ان فوليوم فراكسيوني. دونك فراكسيوني تنهضر على ديسك دور سولي ديناميك. داكشي علاش غادي كونفيرتي سويفون. ها هو حول هذاك سميتو ويشدنا ويكمل لك هنا. سي بون ها هو فراكسيون. دونك هنا شفتو لا فاسيليتي اللي تعطات. دونك اش من تيب دو ديسك هذا؟ بروبريتي. اش من تيب دو نورم دو سيكتور؟ سيكتور ديماراج برينسيبال ام بي ار. واش ممكن نحولو لجي بي تي؟ لاحظ معايا conversion en disque GPT. لاحظتوا je peux convertir mon disque باش يولي جي بي تي. دونك غادي نديروها حنايا. قبل ما نديرها غادي نسوبريمي هاد لي فوليوم، نرجعو دو باز. ديك الساعه ردهم جي بي تي. ça veut dire la norme de partitionnement غادي نردها جي بي تي. راني رديتها جي بي تي، راني رديتها جي بي تي. دونك هاني رديت هاد لي دو ديسك دور. اش من نورم دو بارتيسيونمون؟ لا نورم جي بي تي. لاحظ معايا دابا اش بيولي عندي. دونك الا دزنا لجي بي تي قلنا، لاحظ معايا نوفو فوليوم سامبل سويفون 10 جيجا سويفون ne pas formater. ها البارتيسيون برينسيبال الاولاني ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه. لاحظتوا أربعة. خمسة. وزيد حتى لاش؟ حتى ل 128 بارتيسيون برينسيبال. لاحظتوا انا وصلت هنا. دونك جي ديباسي لي ليميت ديال الام بي ار. دونك راه ممكن نوصل حتى لاش 128. بيان سور الا حولتو ديناميك انت راه كاين عندي لي فوليوم فراكسيوني اغريجي بار بوند. واش زايد هنا؟ شوف معايا اش زايد. ميغوار اللي ما كايناش في ويندوز اكس بي. دونك ويندوز 7 il prend en charge la technologie RAID, surtout la technologie RAID 1 RAID 1. دونك شوفوا معايا كيفاش غادي نخدموا حنا بهاد RAID 1. دونك غنسوبريمي هادشي.
دونك هنا ريد 1 بتقول لي لا تكنولوجي ريد تحتاج لان كونترولور ريد. كنا قلنا على لي كونترولور ريد واش كنا قلنا عليهم كاين دو تيب سوا لوجيسيال سوا ماتيريال. ماتيريال ça veut dire une carte RAID تكون عندي انستالي اللي فيها ان ميكرو لوجيسيال كي جير هذوك لي ديسك واش ريد 1 ريد 2 ريد 3. هنا ما عندي لا كارت RAID لا والو ولكن عندي سيستيم ديكسبلوطاسيون كي فا جوي لو رول ديال كونترولور ريد اللي هو ويندوز 7. دونك غادي نحول نردهم الام بي ار فوالا وغادي نقول ليه رد لي هذا الفوليوم اون ميغوار مع من مع ديسك 2. بيان سور كي قلنا باش يمكن ندير ميغوار احسن حاجه خصهم يكونوا دو ديسك دور دو ميم تيب دو ميم تاي دو ميم فيتيس دو ميم تو. واضح فوالا. دونك شحال عندي في لي ديال دو ديسك دور 100 جيجا 100 جيجا. واضح. دونك غادي نفورماتيهم رابيدمون باش يمكن نحط فيهم لي دوني. هنا لاحظ معايا اوتوماتيكمون غادي كونفيرتيهم للديناميك. غنقول ليه وي فوالا فوليوم اون ميغوار هاو تي فورماتيهم. فوالا هما ils sont formatés. دابا ممكن ندخل poste de travail l'ordinateur شحال عندي فيها 100 جيجا. حيت او ميغوار كيسكو تاجي او ميغوار صافي داكشي اللي كتبت في الديسك 1 غادي نكتبوه في الديسك 2. دونك لا كاباسيتي غتبان عندي ديال ان سول ديسك. شوف معايا المزايا شنو هما لافونتاج ديال الميغوار شنو هو لا رودوندونس. دونك كاينه انتوليرونس اوبان ديال شحال من ديسك ديال ان سول. كون كانوا عندي 3 يكونوا ديال جوج. دونك سي ان موان 1 كوم توليرونس اوبان. دونك مثال هاد الديسك ديال هذا نشوفوا معايا غندخل ل ونحط فيها دي دوني. وهاد التيست ان شاء الله غادي نديروه براتيكمون شي ماشين. ها هما لي دوني دوسي فيشي واضح انغيستري. فوالا نسد هذا ونقبض واحد من هاد لي ديسك دور ونقول ليه غادي نديبرونشي ديريكتومون. لاحظ معايا اش غادي ندير ليه. جو في دو برونشي واحد منهم. دونك هذا اللي فيه 100 جيجا غادي ندير ليه سيتين ريموف نمسحو كاع بحال ديتاشيتو. واضح. دونك انا حيدت ان ديسك دور طاح اون بان خسر ولا شوف انت اللي السيناريو اللي بغيتي. ليسونسيال ان ديسك دور مشى. لي دوني واش مشاو اورديناتور لي دوني كاين. علاش؟ حيت كاينه لا رودوندونس. لاحظتوها. دونك اش نجي ندير غادي نجيب ان اوتر ديسك دور سيتين غنزيد ان اوتر ديسك دور باغ اكزومبل شريت ان ديسك دور جديد كرييت ندير فيه 100 جيجا نيكست فينيش اوكي. فوالا غادي نخرج وندخل من هنا. لاحظ معايا ها هو ديتيكتا كومكا كاين ان ديسك دور